السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا غنتقاسم معكم واحد الطاجين ديال خفه زربان. بلاتي بلاتي، هانتو ها الزويته ديال العود، ها هي. حنا هنا غنديروا البصله، ها البصله ها هي. هنا غنجيبو الطريفات ديال اللحم، راه انا كل واحد يدير على قياسو، انا غندير على قياسي وكل واحد يدير على قياسو. حيدوا لينا هادي، غنجيبو الربيع. هذا راه ديال الزربه، هذا راه طاجين ديال الزربه. ملي غنجيبو الربيع غنديرو المطيشه، ها المطيشه خواتاتي. غنديرو الثومه، ها الثومه ياك. غنستفو هنا البسباس. هذا انا راه بلاتي بلاتي، سمحوا لي سمحوا لي، ندير الملح بعدا. هاي ها هي، هذه راه غدوب، ما تخافوش منها. نحيدو علينا هادشي، غنستفو البسباس. اللحم راه صغيرة البنات، راه ماشي اللحم، راه غيجيني الطياب ديالو مزيان ورائع. هذا طاجين ديال اختكم التاويل، التاويل يا التاويل كما دارت ليه. المهم طاجين ديال الزربه، بسباس وجلبانه، صافي. غنديرو ليه بحال هكا. هانتوما معايا تتشوفوا اللعبة كلها، صافي. ايوا غنمشيو دابا نحطوه فوق البوطه. هذا غنديرو اللعبة الاخرى. هانتوما معايا تتشوفوا كلشي. هذا غنجيبو العطريه ونقادوه. هانتوما معايا تنقادو كلشي ان شاء الله انا وياكم. ها ايوا ها حنا غنبداو نديرو هاد العطري، هاد الزيت البنات، هذا اللي مخلط به زيت العود مرقده فيه حار. شوية الزيت اللي شاط على الطاجين، وغنديرو العطريه ديالنا. هذا راه طاجين ديال البسباس، البسباس وجلبانه ولحم الغلمي ديال الضليعات. انا راه عندي هذيك العطريه اللي كندير دائما كنقولها لكم ديال الشوا، كتكون هازه جامعه كلشي، دايرة جامعه كوكتيل ديال العطريه كاملة. انا كنزيد عليها شوية ديال التحميره وشوية ديال الخرقوم عرق وشوية ديال السكينجبير. ها هي كما قلت لكم راه جامعه كلشي. هذه راه فايته نديرها معكم، كنصاوب بها الطواجن كتجيني واعرة. هنا نديرو شوية ديال الغويزيه، صافي. حنا دابا العطريه درناها بالزيت، حيت الا درتي لها الماء direct غتخسر لكم الدراري. هذه طريقه ديال الطاجين من الزروب خفه زربن. يلا هذا هو الكويس ديال الماء اللي غنبلو بها. دابا انا غادي نتشدها ونسجل مزيان. ها بسم الله. وهذه دابا هذه هي الطريقة ديالي انا في الطاجين. نرجعوا الحارة لبلاصه، وهذيك هو هذاك هو الكويس اللي غنبلل به، هو هذا. لان هذه راه الحامضه كانت مرقده حتى هي في دايرها في الثلج حتى هي. غادي كنت كنجمدو انا هذاك الحامض كنجمدو. غنجيبو مطيشه نزيدوها من الفوق، حيت حنا البنات راه ما بللناش، ما درناش la sauce، درناها ما فيهاش la sauce بزاف، صافي. هذا راه طاجين راه كيطلع رائع، كلشي جمعية. كنديرها انا هاد اللعبة راه كنديرها في الكوكو، كنديرها في الطاجين، وكيجي داكشي بنين ولذيذ وزويون. وملي غنقرب نحطو بحال هكا ملي ندوق نعاود نرش الملحة فوق الخضرة. هاكاك. ها هو الطاجين ديالنا وجدناه، ونشعلوا البوطه ونحطوه فوقه. صافي ها هو دابا الطاجين صافي واجد واجد، ونشعلوا البوطه ونحطوه فوقها، كيطيب بحال القياس ديال الكوكو. هنا ها هو كيتكتك اخواتاتي، ها هو كيتكتك. شنو غنزيدو عليه؟ غنزيدو عليه وريقه سيدنا موسى. وهنا راني ذوبت دويمه ديال الزعفران وشوية ديال السمن. ها هو شتي، ذوبت دويمه ديال الزعفران. ها هو هاد الطريقة اللي كندير انا راه كتجي رائعة، راه كتجي الذ ما يكون. هاي جربوها، راه ما الطاجين كاع ما كيبغي يتقلى كاع. ها ديري هاد الطريقة اللي دارت اختكم التاويل. هنا راه دويمه ديال الزعفران ودرت عليها شوية ديال السمن. وها الطاجين ديالنا هو كيتكتك صافي. ودابا نخليوه حتى يطيب على خاطر. طاجين ديال اللحم الغلمي من الضليعات والبسباس وجلبانه، وبطريقة خفان زربن واقتصادي البنات، اقتصادي. القياس اللي يعشي 3 الناس. انا ندير كويس ديال اتاي ونخلي الطاجين ديالها كيتكتك. نشعلو على المقراش. هنا هذا كنشربو البنات، كنشربو بحال هكا في العشية. انا غندير ليا هذا ديال، ها هو نقربو عندكم، ديال العسل والحامض وسكينجبير والقرفه. انا هذا غندير ليا انا في هذا الكاس. الشاف بغى هذا، بغى هذا الاخر، هذه الماركة هذه فيها ما فيهاش القرفه، فيها غير الحامض وسكينجبير والعسل. انا خلفت بدل ما ندير الصفر الكاس الصفر هذا صافي. ونحيدو علينا هذه. نجيبو الماء طايب. هذا راه ما كنديرش فيه انا السكر الدريات، هذا راه ما كيخليش الروح وما يخليش البرد، راه واعر هاد انا كنسميه اتاي. دابا دا اللي فيه القرفه وفيه الحامض وسكينجبير واعر، وهذا فيه العسل وسكينجبير والحامض. شي حاجة ما نقولش لكم، تبارك الله ما شاء الله. صافي ونخليه حتى يطلق على خاطره، وغنجمع انا والشيف على ما يوجد لنا الطاجين. حنا ما غادينش نديرو معاه السكر، ولكن غنديرو معاه هاد القريوشات هادو هما عزيزين علينا ناكلوهم، نديروهم معاهم نجمعوهم. نتلاقاو ان شاء الله ملي يطيب الطاجين ديالنا. عرفتي راه كيجي رائع هاد شو هذا اللي بالحامض، شي اللون ديالو فيه الحامض والعسل وسكينجبير، هذا فيه القرفه وسكينجبير والحامض. شي كي واحد كيفاش اللون ديالو كيجي واعر صراحة. الله راه كطيب في هذا البرد البنات. ها هو راه دائما كنوريه لكم، راه كاين بالنعناع، كاين بزاف النكهات، وزعما الا كان فيه النعناع كيجي اللون ديالو جاي للخضوريه. والطاجين ديالنا راه كيطيب، ونتلاقاو ان شاء الله ملي يطيب. ها الطاجين ديالي اخواتاتي، شفتوا ها ما شاء الله، شتي شو شحال ديال دار الروا. وانا راه نتوما شفتوني راه ما بللت ما والو، ولكن ها الطاجين العجيب ديالي انا راه هو ما كيخليهش يفيض، حيت هاد الغلاقه كتجي كبيرة. شتيه ها هو ما شاء الله تبارك الله عليا وصافي، والله الا تبارك الله عليك راسي. ها هو كيتكتك اخواتاتي، ها شتيه مع خبيز ديال الدار في هاد البرد صافي. وهنا وغنقول لكم بسلامه عليكم، وخليت لكم راحة الله. بسلامه اخواتاتي، بسلامه. صافي انا وريتكم الطريقة.